السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. وتنقول لكم عواشركم بركة مسعوده باش ما تمنيتو، ونطلبوا ربي الله يسهل لينا وليكم المسلمين كيف اجمعين، والله يبلغنا رمضان ان شاء الله ونصوموا بالصحة والسلامة، والله يجعل ربي يقبل منا ومنكم يا ربي امين. كنتمنى تكونوا كلشي بصحة جيدة يا ربي. اليوم غنشارك معكم هاد المقله الهوائية، شريتها وغادي نجربوا جميع في داك الشيء اللي غادي نديرو، غادي تشوفوا ان شاء الله. المهم سمعت لها بزاف ديال الحوايج زوينة، ها هي فيها الحلوة، فيها الكيكات، فيها الحوت، فيها اللحم، فيها الخضرة، فيها اللي بغيتو، الفريت. المهم راه شي حاجة زوينة. انا خديتها من كارفور وباش عجبتني هذه عندها كبير هاد الداخل ديال هاد المقله ديالها تبارك الله كتهز. المهم راه كاتب عليها الحجم ديالها الكبير، وشحال قلبت عليهم حتى عيت ما خليت كاع الماكز الكبار مشيت ليهم par l'internet، وسبحان الله العظيم الحاجة ملي كتبان كطير ما كتبقاش. المهم ان شاء الله غادي نشارك معكم كل شيء وغادي تشوفوا، نتمنى هادشي يعجبكم ان شاء الله. تنقول لكم فرجه ممتعة. دابا اللوز هو عندي غادي نديرو فيها ونديرو واحد معلقه ديال الزيت باش كيجيش زعما باش يجي شوية croustillant. دابا غادي نرشو بحال هكايا، عندكم بحال البخاخ ولا ديك الرشاشات، المهم شي حاجة تكون نقية كاع ديال الدجاج. صافي صافي غادي ندير درتو على الناس. مرة نقلبو ماشي غتخليو ديروا القياس، مرة يتقلب باش بنادم ما يتحركش اللوز. تبارك الله كيجي زوين، غادي يتحمر. حقيقة هاد المقله مهمة في رمضان. المهم انا عجبتني، مازال نزيدو شوية تقلب زعما شوية تحمر. تبارك الله طاب، كياخد واحد الوقت كيطيب من الداخل من برا. شتي نشوف كي داير اللوزه، احسن داك القليان هكا صحي العظيم مزيان. المهم انا ننصحك البنات اللي كنعرفهم هنا في البلاصة اللي كنسكن فيها في فرنسا efficace، حيت شحال وحده كانت تتورينا. المهم راه حاجة زوينة وكطيب كلشي ان شاء الله. اي حاجة درتها انا شوية معيكيزه ما كنبينش كلشي، بعد خاصك تكون مزروبه، ماشي من داك النوع اللي اي حاجة حركتها كنوريها لكم، لا انا هذا هو ال défaut ديالي. المهم دابا غادي اللوز غندير به البريوات ان شاء الله، واخا ما شاركتش معكم المعسلات. تبارك الله اليوتيوب راه كلشي فيه المعسل. يالي هي الدجاجة مشرمله مقاده تبارك الله، زعما ماشي كبيرة ما صغيراش. المهم يقدروا زوج دجاجات هادو اللي كتباعوا عندنا حنايا، ايوا صافي فيهم لقامه كلشي كيعرف يشرمل الدجاج. دابا غنديروا فيه هاد القلايه وال programme ديالها ديال كلشي، ديال اللحم، ديال الخضرة، ديال اي حاجة، ديال الحوت، ديال الفريت، ديال الدجاج. المهم انا غادي ندير لها 200 وغادي ندير لها واحد 30 دقيقة ولا 20 دقيقة، مرة كنحل عليها صافي ونخليها. دابا غنشوفوا الدجاج ديالنا تبارك الله وصل عندي باش كيجا ما شاء الله. شوف تبارك الله مزيان، franchement ما عندي ما نقول عليها. دابا الخضرة اللي غنديرها، المهم اي خضرة عندكم، درت القرعة، البطاطا، كلشي قطعته مكعبات، شوية الدنجال، شوية الثومه، مليحة وبزيره صافي، بلا زيت بلا والو. غادي نديرهم يطيبوا. دابا الدجاج درتو واحد نص طيبة، ملي وريتو ليكم بقى من زعما نقول لكم بحال هكايا، بقى من التحت بان ليا ما محمرش مزيان. شفتوا درت الخضرة انايا وحطيت فوق منها من هذاك الشيء الماء اللي كيهبط ديال الدجاج فوق الخضرة يتبنن. المهم كطيب بلا زيت بلا والو. المهم انا عجبتني، انا قسمتها معاكم. دابا ملي كملت منها طيبنا، درنا فيها اللوز، درنا فيها الدجاج، الخضرة تبارك الله صلى على النبي. المهم كنعطيكم واحد النصيحة، ما تغسلوهاش، ديروا لها شوية ديال الماء بحال هكايا هكا غادا تنقى مزيان، وديروا واحد شوية ديال ال produit ديال la vaisselle بحال هكايا صافي، وشعلوا عليها وهي غتنقي وتنقى من الداخل من كل شيء. هاد الطريقة زوينة، ديروا القياس اللي بغيتو. المهم انا غادا ندير غير صافي ونخليها بحال هكا، غادا تغسل هي مزيان والريحه كلها غادا تحيد بحال هكا ديال الطياب، ما تبقاش مع هي هاد المقله هوائية، كلشي غادي يتغسل. دابا هذاك ليدام ديالها مع السخونيه كله تيهبط، كله تيحيد، وكتبقى نقية. المهم الواحد يحافظ على الحاجة وصافي. خوتي لاحت شوية ديال الماء سخون عاوتاني، شللتها، ما درت لها produit لا والو، déjà درتو معاكم. وهي الشركة ديالها كتبقى نقية حتى هي. الواحد يحافظ على الحاجة، يا غالية راه رخيصة، المهم واحد يتهلا. وواحد نعطيكم واحد النصيحة، اما تغسلها ب l'éponge ديروا الطريقة درت معكم انا، ما ديروا فيها لا زيكس لا داك الحلفه الحرشه لا والو. المهم هاد المقله الهوائية مهمة efficace، شي حاجة زوينة، انا عجبتني. المهم كنقول لكم اللي بغى يشريها، انا زعما غير كنشارك معكم هاد الشيء اللي كنشري انا كنوريه لكم. المهم هي الطريقة ديال شفتوا كي درت ليها الطياب. وهاد الطريقة ملي كديروا ليها الماء بحال كتغسل داك البخار ديالها، بحال كتنقي راسك، بحال كان الحوت، كان شي سرديل، كان شي حاجة. المهم ما كتبقاش لكم الريحة، تعاودوا ديروا شي حاجة ديال الطياب اخرى، كتلقى ديك الريحة منها، كتغسلوا ديك la machine كلها كتغسل، و même temps كتبقى حاجة نقية. كنقول لكم هاد الفيديو نتمنى يعجبكم. حنا ما وريناكم لا شباكيه لا داكشي ديال المعسات لا والو. المهم داكشي اللي كنديرو تنقسمو معاكم كلشي، تبارك الله تيعرف كلشي. المهم شي حاجة اللي كتكون مهمة راه كنقسمها معاكم. كنتمنى عواشركم بركة مسعوده.